عظامه. صار لي سنة اصور محتوى، واليوم اول مرة اصور لكم باكه، لان انا جوعانة والمعد جوعان والمصور جوعان، فيلا تعالوا ناكل باكه ابو طلال وتعالوا نجرب. راح ابدي اول شيء بالممبار، راح اعصر عليه الليمون واغني اغنية المهندس ما تقبل العلاقة الليمونه. ممبار هاي مقلة يصير. الله ايش قد طيب ويا الليمون، بس تعال شوفها شلون ذايبه، عبالك حلقوم. لا حد يقول لي اظافرك وشلون تاكلين بايدك، هي هيش تنأكل، يعني الباكه تنأكل كلها. اكو لا بس اللحم، لا احنا نحب بس اللسان، لا بس المخ، لا هي كلها تنأكل. باكه ابو طلال باكه كلش عظيمة. الله جد طيب. راح انام ترى، راح اكل وياها بصل. شوف الكراعين شلون ذايبه، شوف اللسان شلون ذايب. هاي الكرشه ما ادري شو اسمها، ما اعرف ترى، انا ما احبها اصلا بصراحة، بس راح اكلها.